مين اللي دخل؟ مين اللي دخل؟ هم اللي كانوا بيضربوا هنا. مين اللي من الناحيه دي ولا من ايوه الناحيه؟ من هنا كده اللي طالعين من الكنيسه دول الدب هنا فينا ودخلوا علينا دخلوا على الظباط واللواءات دخلوهم جوه عندي في العماره. خربوا لنا الدنيا. دخلوهم عندي واللي عنده اعتراض انا اكلمه انا. اللي عنده اعتراض على اي حاجه انا اعرف اكلمه ازاي. هو ايه اللي حصل بالظبط؟ انت كنت موجود من الاول، ايه اللي حصل بالظبط؟ دخلوا على المأمور والوزير. البدايه قبل المأمور وقبل الوزير. كل دخل علينا حبسناهم جوه. حبسنا الحكومه عندي جوه. تحميهم حبسوهم بتحميهم ولا حبسوهم عشان؟ دخلوا علينا جوه. عرفت دخلوا علينا جوه. الحكومه داخله جوه. حبناهم داخلين علينا والحكومه عايزين يموتونا. واديك زي ما انت شايف المنظر اهو. اديك زي ما انت شايف المنظر داخلين علينا. عيالك تخش جوه من 3 ساعات. طب كان في شراميك بتتضرب والحاجات دي جايه منين؟ ايه؟